السلام عليكم حباباتي، معكم نسرين من قناة وصفات وحلويات نسرين. ان شاء الله الفيديو تاعي اليوم تلقاكم كامل بخير وتكونوا كامل في صحة جيدة. دونك اليوم لا فيديو لا غوسيت اللي جبتها لكم بلوتو هي سان ديسير بالبنان والكراميل. ساهل، راكم تشوفوا وقيله فيهم بزاف لي زانغريديون بصح ماشي حاجه. دونك باش بوغ رياليزي هاد لو ديسير نحتاجو نص لتر تاع حليب، نحتاجو حبه بيض في الاول، خلينا من هادوما ومن بعد نحكوا عليهم. نحتاجو مغرفه تاع زبده، نحتاجو مايزينا، ونحتاجو سكر. دونك السكر ماشي بزاف، نحتاجو جوست زوج مغارف برك. هذا بوغ لا كريم. دونك نبداو بسم الله. بروميير ايتاب هو انه نديرو الحليب، نديرو نص لتر. دونك انا لي كاسرول تاوعي فيهم لي ميزور، نعرف شحال ندير، وانتوما كيلو هكذا. فوالا نص لتر تاع حليب، هذه نديرها فوق النار. فوالا انا درت الحليب تاعي يسخن. اونتر طون واش ندير؟ نكسر حبه بيض هكذا في ريسيبيون. انا خديت غير هذا صغير باسكو ماحش نخدم بزاف. ندير له مغرفه تاع سكر، زوج بلوتو، زوج بصح ماشي معمرين مليح. دونك كوم دابيتود ديما نقولكم السكر هذاك خلطوا البيض قبل باش تزيدوا السكر. دونك نديرو هكذا زوج مغارف تاع سكر. فوالا خلطوهم مليح، نسيو ندوبو السكر تاعنا. من بعد باش نزيدو لا مايزينا، والحليب راهو يسخن هكذا. من بعد نزيدو زوج مغارف تاع مايزينا هكذا. خلطوا بالعقل باسكو المايزينا طير وكان فوالا غير هكذا، غير بالعقل. هاد لا روسيت سهله وبنينه في نفس الوقت. دونك انا نجيب لكم غير البنين. هو يشكر روحه، معليش. دونك فوالا تقدروا في هاد لا روسيت انا راح نستعمل توفيا كراميل. هاي نستعملها بزاف انايا. تقدروا اللي ما عندهاش توفيا كراميل في نص لتر تاع حليب مليح تسخنوها، ديروا وحده فلون كراميل معاها وزيدوا لها هاد لو ميلونج. كوم نقدروا نستعملوا توفيا. انا راح نوتيليزي 2 بون كويير تاع الطوفيا كراميل، ولا تقدروا في الاخر كي تغليو الحليب هذاك زيدوهم. انا نحب نزيدهم دوكا. فوالا هكذا خلط كلش على ضربه. ومن بعد نرجع كل شيء فوق النار باش يعقد لي. دونك قلت لكم اللي ما عندهاش توفيا كراميل تستعمل فلون كراميل، في نص لتر تستعمل باكي، وفي لتر زوج بيان سور. دونك الحليب تاعي سخن هكذا. ندير اون بتيت كونتيتي تاع الحليب هنايا. ابخي نرجع كل شيء فوق النار ونقعد نخلط حتى يعقد ونعاود نتلاقاو. دونك فوالا حباباتي، هاي ليك لا كريم تاعي بعد ما عقدتها عسيتها فوق النار وعقدت. هنايا واش ندير؟ راح نضيف لها مغرفه تاع زبده هكذا، تعطيها لوغو وتخلي لا كريم تاعنا موسوس، تخليها ديما طريه. راح نضيف لها مغرفه تاع ديكوجيل راح نزيدو هنايا جوست باش يعني نفونسيها شويه ونعطيها كومام لوغو. دقيقه نفتحها ماهيش مفتوحه لا بواط.
آه كيما التوفيا كراميل. في لي فيديو بروشين ان شاء الله راح نوري لكم كيفاش تخدموها في الدار. كاين بزاف نساء عندهم القانه كي حالتي يحبوا يخدموا هاد لي تريك في الدار، دونك ها هو لو ديكوجال. كاين بزاف نساء يحبوا يخدموا هاد العفايس، دونك نوري لكم كيفاش نخدموا التوفيا كراميل في الدار. ديجا التوفيا معناتها كراميل، معناتها كابريس بالايطالي، سي مو ايطاليان توفيا. دونك فوالا تخلط هادوما. دونك ديكوجال يعطيها ان غو ويزيد يعطيها كولور يفونسيها شويه. كوم نقدروا ما نديروش ديكوجال ونديرو باتاغون كراميل. لا باتاغون تانيك تفونسيها لنا شويه. دونك شوفوا كيفاش تفونسات لي لا كولور. من بعد ندير هاد لو بسكوي. انا استعملت لو بتي بور وندير حبه بانان وحبه نخليها الديكوراسيون داخل لا كريم تاعي. دونك نقطع لا بانان تاعي هكذا الياتوار. فوالا ابري واش ندير؟ دونك نحي دوكا الفوي. سي بون الفوي ما ينفعنيش ونحكم لو بغا ميكسور تاعي اي جو ميكس. دونك فوالا شوفوا هذيك لا تيكستور اللي تحصلت عليها بعد ما ميكسيت كامل هذاك البنان والكاطو. دونك هنايا انا عندي هاد لي فيغين هما اللي راح ندير فيهم هاد لو ديسير باش نبداو. دونك نبداو بلي مادلان. انا كنت طيبتهم البارح لي مادلان هادوما او شوكولا. دونك نقسم شويه مادلان ندير لتحت. دونك تقدروا ديروا واش تحبوا. اللي ما عندهاش هكذا واجد في الدار تقدر دير كاطو تاع برا نورمال عادي كيما تحبوا هكذا. ديروا طبقه لا باس بها من الكاطو. فوالا هكذا باش تجينا يعني باينه من تحت كي نحطوا لي فيغين تاعنا. دونك ابري ندير هنايا عندي نسكافي ذوبتها في شويه ماء سخون. نشرب لو غاتو تاعي ولا لو بسكوي ولا لي مادلان ولا اللي عندكم هكذا بشويه نسكافي. دونك ما من نسكافي ينقص لنا هذاك الحلاوه. دونك على بالكم المادلان حلو لا كريم حلوه كلشي حلو. عندي هدايا هذه درت فيها لداخل كراميل ديكوجل. دونك نسيي ندير هكذا هنايا في لي فيغين. نورمالمون هاد ليطاب نسبق بها بصح نسيت انايا حتى هذا وين شتو هكذا ندير هكا خطوط وخلاص. هي نورمالمون قبل ما تحطوا الكاطو نديروها بصح انا والله نسيت حطيته قدامي ونسيته هكذا. اللي ما عندهاش هاد لوتيل ندير في بوش جيتابل. هانا من بعد نقطع نحط اون كوش تاع البنان هكذا. نحط طبقه هكذا
تاع البنان، نزيد منه هكذا. من بعد باش ندير لا كريم تاعي من الفوق، بصح ديروا غير في الوسط، يعني سيو ما توسخوش لي فيغين تاعكم باش يقعدوا بروبر، يقعدوا شابين ويكونوا اتيرون كوميم كي واحد يجي ياكلهم يعجبوه. على بالكم العين تاكل قبل الفم. فوالا هكذا. دونك انا نكمل كامل لي فيغين تاوعي ديكوريهم، ومن بعد نتلاقاو نوريهم لكم بعد ما يبردوا. دونك فوالا حباباتي، هكذا لحقنا نهايه الفيديو. هاي التحليه تاع اليوم بعد ما كملت كامل درتها في لي فيغين تاوعي وديكوريتها. بيان سور شوفوا ديكور تري سامبل. انا خيرت درت هذوك لي بيبيتو شوكولا مع دي زيغزاك تاع الكراميل تاع ديكو جل. اللي ما عندهاش تستغنى عليه، ما ديرش كيما قلت لكم. هاي لك كيفاش تبان، هاي لك هكذا تجي، شوفوا هاي لك مع لي زيغزاك تاع كراميل بانو فيه. تجي بنينه، تجي خفيفه، توالم سورتو في رمضان في السحور تشد. دونك هذه هي الفيديو تاع نهار اليوم. كما قلت لكم نقدروا الطوفيه نعوضوها بالفلان كراميل. ديكوجين نقدروا نستغناو عليه كاريمون. انا استعملته برك باش نزيد شويه في لا كولور، هذاك ما كان. سهله بسيطه بنينه. نتمنى انكم تجربوها وتعجبكم. الى عجبتكم قولوا لي في لي كومونتير، واذا عجبكم تانيك لي فيديو تاوعي ابونيو وبارطاجيوهم في لي ريزو سوسيو وديروا لي جيم. انا ماليا نقول لكم غير دمتم في رعايه الله وحفظه. تلاقاو في فيديو واحد اخر مع وصفه واحده اخرى. سلام.